بهاد ال testeur غتاكد من الماء ديال دارك واش مصفي مزيان ولا لا. هو testeur TDS، كيقيس مجموع المواد اللي دايبه في الماء. الا كانت قيمة TDS اقل من 50 فالماء مصفي مزيان ولا ماء مقطر، والا كانت قيمة TDS من 150 حتى 300 فهو ماء عادي صالح للشرب، وإلا كانت قيمة عالية فوق من 500 فهذا كيعني أن الماء فيه تركيز عالي من الأملاح المعدنية والمعادن. وغندير واحد التجربة نقارنوا بين الماء ديال الروبيني اللي هو هذا قيمة TDS كتوصل ل 490، وغنشوفوا الماء المصفي اللي دايز من الصفاي ديال الماء قيمة TDS كتوصل ل 109. وباش تحصلوا حتى نتوما على هذه النتيجة عليكم بهاد الصفاي ديال الماء اللي كيتركب من بعد المكانة ديال الماء وكيصفي الماء ديال الدار كاملة. ثلاثة ديال المراحل: مرحلة اللي كينقي فيها الماء من الشوائب والتراب والحجر، المرحلة اللي كيصفي فيها الماء من التركيز الزايد ديال الاملاح المعدنية والمعادن وبعض الجزيئات الاخرى. وبالنسبة les cartouches ديالو راه متوفرين بثلاثة، كيجينا بال support باش كيتركب، وبهذا المفتاح باش كيتبدلوا les cartouches بسهولة. وما نساوش بلي البلاستيك ديالو راه جوده عالية. والمزيد من المعلومات تواصلوا معنا ومرحبا بكم عند بني دار.